النهارده نتكلم عن موضوع يمس حياتنا الروحية، حياتنا عامة. وهذا الموضوع يمكن بنجابله في حياتنا كل يوم، وهو موضوع التسامح والغفران. التسامح والغفران. احنا لما بنصلي أبانا الذي بنصلي باستمرار بنقول واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا. بنصليها كتير وبتمر علينا كتير، ولكن أمر مهم جدا. بنقول له اغفر لنا كما نغفر نحن أيضا. ورب المجد قال لهم كده بعد ما علم التلاميذ والجموع الصلاة الربانية، قال لهم إن لم تغفروا للناس خطاياهم لم يغفر لكم أبوكم السماوي خطاياكم. يعني ده أمر مشروط. في صلاة في الصلاة الربانية في طلبات كتير، ولكن نلاقي إن رب المجد علق على هذه الطلبة بالذات. قال لهم إن لم تغفروا للناس زلاتهم لن يغفر لكم أبوكم السماوي زلاتهم. أولاً المغفرة في شقين، مغفرة من ربنا والمغفرة من الإنسان. يعني الشق الأولاني أنا وربنا، الشق الثاني أنا والإنسان. الشق الأولاني اللي هو طلب المغفرة من ربنا. في أشعياء يقول لنا كده: هلما نتحاجج يقول الرب إن كانت خطاياكم كالقرمز تبيض كالثلج، وإن كانت حمراء كالدود تصير كالصوف النقي. ربنا عنده استعداد للمغفرة إلى أبعد الحدود، ولكن المهم إن الإنسان بيحس إن هو محتاج للمغفرة، يعني يحس بالخطية. عشان كده لما بنقول واغفر لنا ذنوبنا، يعني احنا حاسين ان في اخطاء في حياتنا، فبنطلب من ربنا ان يغفر لنا هذه الاخطاء. الانسان بيقولها من كل القلب، بيتذكر خطاياه، تذكر ان هو انسان، ان انا بتذكر انا انسان خاطي، عشان كده بطلب من ربنا المغفرة. داود النبي أخطأ واعترف بخطيته وظل يبكي على خطيته، حتى إنه هو كان بيبلل فراشه بدموع. في المثل اللي ضربه السيد المسيح له مجد عن الفريسي والعشار، نلاقي إنه الفريسي لم يعترف بخطيته، وقف قدام ربنا إن هو يشعر بالبر الذاتي ويقول له: يا رب أشكرك إن أنا لست مثل باقي الناس الخاطفين الزناة اللي بيعملوا، وأنا بصوم كل الأصوام وبعاشر أموالي، بدفع العشور وبعمل كل شيء، الحمد لله أنا أحسن من غيري. ولكن الإنسان العشار اللي هو كان خاطي، نلاقي إنه لما قرع صدره وقال له: اللهم اغفر لي فإني خاطي، فبيقول كده رب المجد: الحق أقول لكم إنه نزل هذا مبررا دون ذاك. يعني الإنسان العشار اللي هو نال المغفرة. يعني علشان الإنسان ينال مغفرة، عشان الإنسان يتقدم في الطريق الروحي، لازم يحس إنه هو محتاج إلى المغفرة. في إنجيل النهاردة، الدرس بتاع النهاردة بتاع الصبح، اتكلم عن التطويبات. وأول طوبة بيتكلم يقول: طوبى للمساكين بالروح لأن لهم ملكوت السماوات. المسكنة بالروح يعني الإنسان يشعر أنه محتاج لربنا ومحتاج إلى التوبة. ولكن
أحيانا بيكون إن الإنسان اللي بيدخل الكنيسة ويكون له أكتر عمل في الكنيسة يحس إن هو غير محتاج إلى التوبة. خلاص أنا مش محتاج من التوبة. حتى إنه أحيانا يسموها في الحياة الروحية الشيخوخة الروحية. يقولوا إن إيه؟ لما الإنسان يسمع موضوع عن التوبة يقولوا أبونا لسه هيكلمنا عن التوبة. ما التوبة دي أنا سمعنا عنها كتير. التوبة دي يعني الناس اللي هم لا بيجوا الكنيسة، الناس اللي هم ماشيين ماشي بطال، الناس اللي هم بيعملوا. الحمد لله أنا مش بعمل ده كله ده. أنا بدخل الكنيسة وبصلي وبتناول وليا باعتراف وبصوم. كل ده يبقى حاسس إنه غير محتاج إلى التوبة. لكن الآباء القديسين مهما وصل إلى درجة روحية دائما كانوا يعيشون في مشاعر التوبة. يعني الإنسان بيبقى محتاج إلى التوبة، محتاج إن هو يتوب ويعترف أنه خاطئ، وعشان كده بينال المغفرة. آدم وحواء لما ربنا بيسألهم عن خطيتهم لم يعترفوا بأنهم أخطأوا، ولكن كل واحد رمى خطيته على غيره. آدم قال له المرأة والمرأة قالت له الحية، لكن ما قالوش إن أنا غلطت. لا، لكن ما اعترفوش بخطيتهم وما طلبوش الغفران. عشان كده شروط المغفرة هي التوبة. وربنا ادانا أمثلة كتير في الغفران. في العهد القديم مثلا كمثال واحد حتى مثل داود النبي، وفي العهد الجديد نبص نلاقي ان رب المجد لما كان عند سمعان الفريسي دخلت المرأة الخاطئة وقدمت التوبة واداها المغفرة، قال لها مغفورة لك خطاياك. الإنسان المفلوج قال له مغفورة لك خطاياك. أيضا المريض بركب بيتحزق قال له مغفورة لك خطاياك، بيدي مغفرة. وضرب مثل الابن الضال قد إيه بين بشاعة الابن وخطيته، وقد إيه مقدار قلب الأب الكبير في الحب وفي المغفرة. فيعني مفيش مشكلة عند ربنا إن هو يغفر، بس بشرط التوبة والاعتراف. ده الشق ده سهل نتمتع بيه، وكلنا نقول إيه؟ يا ربنا حنين وربنا محب وربنا بيغفر. كله ده بلا شك الله فاتح أحضانه باستمرار. ولكن نيجي للنقطة الثانية. وهي ليه؟ واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن للمذنبين إلينا. المغفرة للمسيئين. حياة الإنسان لا تخلو من الإساءة. لابد أن الإنسان مادام في الحياة ممكن يقابل إساءة، شيء طبيعي. ممكن يقابل إساءة نتيجة أخطاء، أو ممكن يقابل إساءة لا ذنب له فيها. ولكن كيف نواجه أخطاء أو إساءة الآخرين؟ بلا شك إن صعوبة على النفس البشرية الإساءة. الإنسان لما يسيء لإنسان طبعاً بيحس الإنسان المساء إليه بالمرارة. لابد إن هو مشاعر بشرية. السيد المسيح لما قاعد يتكلم في إنجيل لوقا مع التلاميذ وبيقول لهم عن الأعمال والمعجزات، إنكم هتعملوا معجزات زي اللي أنا بعملها وتعملوا أعظم منها. سكتوا تلاميذ، وبعدين بيسألوا واحد التلاميذ بيقول له
يا رب إلى كم مرة إن أخطأ إلي أخويا أغفر لي؟ فهل إلى 7 مرات؟ قال له لا، إلى 7 مرات 70 مرة. واحد 7 مرات يعني عدد كمالي، يعني عدد كبير، 70 مرة. فبيقول كده الكتاب الإنجيل بيقول إيه؟ فقال التلاميذ يا رب زد إيماننا، يا رب زد إيماننا، يعني ادينا إيمان وادينا معونة علشان خاطر إن إحنا إيه؟ وصية صعبة، كلام صعب، لكن بربنا وبمعونة ربنا الوصية ما تبقاش مستحيلة. نرجع نقول إيه؟ رد فعل الإنسان، رد فعل الإنسان المساء إليه. رد الفعل الطبيعي هيقول لي يا إما يسامح يا إما يكره، يا إما يسامح يا إما يكره، أو يغضب أو يرغب في الانتقام. ده عمل فيا، أنا هفكر إزاي أنتقم، أو يبقى في بغضة داخل الإنسان. هو ده رد الفعل. ممكن يقابل مع الإنسان هذا أو ذاك، ولكن في عدم المغفرة هو عدم تمتع بالمغفرة من ربنا. لأنه أنا لما أقول له يا رب اغفر لنا كما نغفر نحن للمذنبين إلينا، وأنا ما غفرتش، ورب المجد قال ما كنتش تغفروا، لا يغفر لكم أبوكم السماوي زلاتكم، يبقى أنا ما خدتش مغفرة، يبقى أنا ما خدتش إيه؟ مغفرة. السيد المسيح له المجد كلي القداسة اللي هو قال من منكم يبكتني على خطية، اللي كان بيجول يصنع خيرا. وبعدين لما السيد المسيح يقول لهم قبل أن يكون إبراهيم أنا كائن، يقولوا له إيه؟ حاولوا إن هم يرجموه، ومرات يقولوا عنه إنه ببعل زبول يخرج الشياطين. يقول لهم السيد المسيح يرد كده إيه؟ بكل هدوء، يقول له طب إن كنت أنا برئيس الشياطين أخرج الشياطين، طب وأبنائكم بمن يخرجون؟ طب أولادكم دول تلاميذ بتوعي دول اللي هم منكم بيطلعوا الشياطين بمين؟ إزاي بقى؟ ومرة تانية يقولوا إيه؟ يقولوا له أليس أنك نقول إنك سامري وبك شيطان؟ يعني المسيح اللي هو كلي القداسة اللي بلا خطية يقولوا له إنه هو سامري وبه شيطان. ومع ذلك والمسيح يتقدم إلى خلاص البشرية ويقدم كل حب، وجاي علشان بيجول يخفف كل وجع عن الشعب، ومع ذلك يقابل كل عمل إحسان بالإساءة إلى أقصى درجة إن هم ياخدوه ويصلبوه، يحكموا عليه بالموت بلا سبب، يحكموا عليه بالموت بلا سبب، وهو على الصليب يقول يا أبتاه اغفر لهم لأنهم لا يدرون ماذا يفعلون. لو حد أساء إلي واتضايقت أو تعبت أو في مرارة وفكرت شوية وبعدين أقول إيه؟ طب وإيه يعني؟ ده المسيح اللي هو بلا خطية جالوا عليه أكتر من كده وغفر لصالبين. طب ما أنا اللي كل خطية وأنا اللي عندي أخطاء ما أغفرش؟ طب أنا أغفر لغيري علشان خاطر ربنا يغفر لي، عشان خاطر ربنا يغفر لي. يقول لي الإساءة صعبة دي كمان لما تكون من المقربين. لما يبقى بقى حتى في سفر الأمثال يقول إيه؟ لو كان العدو عيرني لاحتملت. في مكان تاني يقول جرحت في بيت أحبائي. تبقى صعبة على النفس. صعبة لما تكون في قرابة شديدة
ويبقى فيه وخصوصا أحيانا في وقت الغضب إنه إنسان واحد يغضب ويسيء إلى غيره في وقت يبقى وقت متعب، بتبقى نتيجته حزن ومرارة. وقد يكون الشيطان هو اللي عامل الفخ دوت علشان خاطر يسبب متاعب أو ضيقات، ولكن ثقوا تماما إنه هذه الخطط الشيطانية ربنا قادر إنها يحولها للخير. يوسف الصديق لما رايح علشان يسأل عن أخواته وياخد لهم أكل، واحد جرجان عليهم واخد لهم أي حاجات يعني عشان يسأل عليهم. شوفوا هو بيعمل إيه؟ وعمال يمشي مسافات ويدور عليهم علشان يودي لهم حاجة، وهم يقولوا إيه؟ آدي صاحب الأحلام جاي، نفكر نقتله، نفكر نخلص منه. ويفكروا وفعلا وبالطرق إن هم يأذوه. إخواته يعني هو يعني نظراته كانت شكلها إيه؟ لما هو جاي بكل بساطة قلب وبكل حب جاي علشان يسأل عن أخواته، وهم يمسكوه يرموه في البير أو عايزين يموتوه ويسيبوه يمشي ويبيعوه كعبد. وتلف الأيام والسنين، وبعد كده لما يجوا قدام يوسف إخواته يخافوا منه إن هو ينتقم، يخافوا إن هو ينتقم. يقول لهم إيه؟ يقول لهم أنتم لم ترسلوني بل الله. مش انتوا اللي ما ارسلتونيش، مش انتوا اللي بقى غربتوني الفترة دي كلها دي، رغم كل التعب والمرارة اللي عاش فيها يوسف، لكن حس إنها إيه؟ خطة من عند ربنا. خطة من عند ربنا. ممكن في قديسة عظيمة احتملت الظلم واحتملت الإساءة، وهي قديسة بار. أنا كل ما أشوف الفيلم بتاع القديسة مارينا الراهبة، الفيلم ده مؤثر جدا. يعني الواحد لو شافه كم مرة، كل مرة يعني بيتأثر بيه كتير، لأنه إزاي واحدة يتهموها بأبشع شيء يمس كرامتها، والذي عندها الدليل القاطع إن هي بريئة، ولكنها لم تدافع عن نفسها سنين. تخيلوا بقى إنه مارينا بتتعامل على إنها راهب، يعني جاب العار للدير وللرهبان، ويقولوا له يعني بقى يعني منزلة علشان خاطر يعني تخدم الدير تعمل كده. يرجع بقى الدير ومنكسر، ويتعاملوا معاها وهي بره الدير 3 سنين في منتهى العنف وفي منتهى الاحتقار، وكمان عمال يبصوا لها ويتعاملوا معاها ان هو راهب شرير. تخيلوا بقى لو حد كده يعني فايتين على الدير عليه الراهب مارين ولا الراهب مارينا دي، وقاعده كده ومثلا يعني بينها وبين نفسها زعلانه وحزينه او بتصلي، واحد راجع يقول لها ولا كده صلي، عامل نفسك بتصلي، اهو كنت انت بس ما كنتش عملت اللي انت عملته يا عمي،
هتمثل، مش عارف هتقول عن نفسك ايه، ويعني ياما اخير، ياما خدت كلام، ياما خدت تجريح، ياما خدت كل ده وهي صامتة محتملة. بس كل ده عشان ايه؟ بس دي طاقة. بس احنا لما نبص للأمثلة العالية دي، يبقى لما حد مثلا يقول لنا كلمة، ازاي؟ ده أنا فلان ده أنا خدمته وعملت معاه وسويت مش عارفه كذا وكذا وكذا، يقول لي كذا، يعمل فيا كذا، ده الأمور تبقى الدنيا خلاص. وكمان لما توصل بقى لإيه؟ توصل بقى يعني إن الواحد الحب يقول لي خلاص أنا مسامحه بس ما يورينيش وشه تاني. أنا مسامحه بس مش عايز أشوفه تاني. بس خلاص. مش عايز أتكلم في الموضوع ده تاني. وبعد كده ممكن كمان بقى إيه؟ لما الواحد يسامح على أقول إيه؟ هفضل أسامح أنا حتى بين أقرب الناس. هفضل أسامح لما يقول عليا ضعيف ولا يقول عليا ضعيفة. لا، لازم بقى يكون في موقف. إنسان القلب الكبير كلمة يقولها قداسة البابا، والقلب الكبير هو الذي يحتمل ضعفات الآخرين. القلب الكبير ما راح يفتش في نفسه ويقول لنفسه إيه؟ طب ما يمكن أنا غلطان، طب ما يمكن أنا فيا أخطاء، طب ما يمكن ربنا بيقول، واحد بيسأل كده بيقول إيه؟ ليه ربنا يسيب الظالم يفضل يظلم واحد وساكت عن المظلوم وساكت عن الظالم؟ ليه؟ خطة ربنا، خطة عند ربنا عنده خطة. عايز ممكن يتوب المظلوم ويشعر بضعفه وعايزه أفضل ممكن في الحياة الروحية أو في أخطاء تانية عشان يتوب عنها، وعايز يدي فرصة للظالم إن هو يرجع عن الظلم. وربنا ده بقى إيه؟ أب حنين على الكل، الوحش والمليح واللي بابنه واللي مش كله الله يريد أن جميع الناس يخلصون، كلهم أولاده، عايز يرجعهم. لكن برضه ده يقول يا رب ساكت ليه على اللي بيعمل فيا؟ لا، اوعى تقول كده أبدا. أنت تسامح وتغفر وتسيب ربنا. وتذكر دائما المثل اللي ضربه السيد المسيح، العبد المديون لسيده. لما بيقول ايه؟ واحد مديون لسيده ب10,000 وزنة. 10,000 وزنة على فكرة يعني كم كبير. يعني بيقولوا انه الذهب والفضة اللي استخدم في هيكل سليمان حوالي 4,000 أو 6,000 وزنة. أكثر من الذهب والفضة الموجودين في الهيكل بتاع سليمان. واحد مديون بيهم. وبعدين سيده الداين قال له تعالى اوفي كل اللي عليك، الدين اللي عليك. قال له تمهل علي يا سيدي، أنا ما عنديش. لا هو يقدر إن هو يوفي الدين، ولا كل اللي هو عنده والإمكانيات بتاعته كلها تقدر توفي الدين. فيقول له إيه؟ طب سامح خلاص. وبعدين يطلع بقى أنا إيه؟ خدت الإفراج. ليه واحد مجامله ليه عنده 100 دينار، دين ال 100 دينار، قال له معيش، قال له لا لازم، ما كنتش هدخلك السجن. أما سمع بقى سيده قال له تعالى، مش أنا مسامحك بالكتير، مش قادر تسامح أخوك بالقليل، تعالى حتى حطوه في السجن حتى يوفي الفلس الأخير. فممكن الإنسان إن هو يعني الأخطاء الكتيرة اللي الإنسان بيعملها علشان ما يغفرش يقول يا رب اغفر لي، يا رب سامحني، يا رب أنا عارف يا رب إنك أنت حنين. لكن لغيره لا ما سامحش. خلي بالك، ممكن غيرك حتى لو هو أخطأ ليك ممكن إن هو يطلب المغفرة، والمفروض طبعا يعني بيبقى كل حاجة ليها شيء، وياخد المغفرة من ربنا. واحد يقول ايه؟ انا برضه مش مسامح، انا برضه مش هغفر له، انا برضه مش هسامح. ممكن يتمتع بالمغفرة من ربنا وانت تفضل كده بتقول انك انت اللي شايل. ليس رحمة لمن لم يستعمل الرحمة.
ليس رحمة لمن لم يستعمل الرحمة. المغفرة للغير علشان ناخد المغفرة من ربنا. شوفوا المعاملات بتاعتنا. أحيانا الإنسان يحتمل، الإنسان اللي بيسيء ليه وما يغضبش عليه، لكن الأجمل إن الإنسان يغفر من كل قلب. والأجمل أكتر إن الإنسان يحب الإنسان اللي هو بيسيء ليه. ما أسهل إن الإنسان يغضب ويقول آخد حقي، لكن الجميل جدا إن الإنسان اللي هو دايما يبص لرب المجد وللصليب ويفكر في إن هو يغفر، لأنه أنا محتاج إلى المغفرة. لما يبقى الواحد بقى مش محتاج للمغفرة يقول له خلاص، لكن كلنا محتاجين إلى المغفرة، محتاجين إلى التوبة، محتاجين إن إحنا نغفر لبعض ونحب بعض ولا نسيء بالأولى برضه إلى بعض، علشان تكون برضه المغفرة تبقى برضه بسيطة وسهلة، وشيء مهم جدا في حياتنا ممكن نقابله باستمرار، إن إحنا دايما نطلب من